شكرا السيد الرئيس. السيد الوزير، كما لا يخفى عليكم السيد الوزير، الحرائق المهولة اللي عرفها إقليم الرشيدية السنة الماضية، وخاصة منطقة أوفوس. ومن هاد المنطلق السيد الوزير، كنتمناو أنه تشجعو تنقية الأعشاش لأن هي السبب الأساسي فهاد الحرائق هادي، وكنتمناو هناك عدة تعاونيات وشركات اللي باغيين يثمنو هاد الجريد، كنتمناو أنكم تشجعو هاد الميدان هذا لتفادي هاد الحرائق، وشكرا. شكرا، هل من تعقيب إضافي آخر؟ تفضلوا السيد النائب المحترم عن فريق الأصالة والمعاصرة. غير بالنسبة للسنة الماضية البحر الأبيض المتوسط كلو عرف مشاكل، وبلادنا الحمد لله هداك الشي ديال التدبير ديال الحرائق كان تدبير محكم، والإمكانيات المادية تعطات يعني لهاد اللجان، ولكن الواحات هو إشكالية أخرى وعندنا اتفاقية اللي عاد توقعات واللي فيها 800 مليون ديال الدرهم مع الشركاء بما فيهم الجهة، واللي كتعالج الإشكالية ديال العشائش والإشكالية ديال فك العزلة وكذلك الإنذار المبكر وإشراك الساكنة في العملية.